اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جاي لكم مقطع جديد. اليوم جاي لكم مقطع Rocket League جديد. قبل ما يبدا المقطع، like اذا عجبكم المقطع، اشتراك اذا ما انتم مشتركين، فعل زر التنبيهات. الله يسعدكم اذا اشتركتوا. خلونا نبدا في المقطع. مثل ما تشوفون الحين قاعد اشتري اللي هو اطقم Falcon او طقم Falcon. عندهم لونين، اللي هو الابيض والاخضر، واللون الغريب هذا والبنفسجي، اتوقع لون فيروزي، والله ما ادري ايش، يعني ما اعرف الالوان مرة يا شباب. بس عندهم لونين على ثلاث سيارات، l'Octane، Fennec وال Dominus. على هذه الثلاث سيارات كل اللونين، فتقدر تشتري. طبعا ال credit الخاص بشراء الاطقم هذه غير ال credit اللي يكون معك في ال item shop. معي في ال item shop 5000 credit. لو رحت هنا، طبعا كود VSL شباب، موقع Rocket League Exchange، في ال item shop، في اي مكان، نمشي في نون، خذ لكم اعلان على السريع. فاللي يشتري نمشي، اللي يشتري من نون كود VSL يخصم، موقع Rocket League Exchange كود VSL يخصم. تروحون هنا على Middle East Team Falcon، يطلع لكم ثلاث سيارات لكل طقم. ما تشوفون انا عجبني هنا ال Fennec، احس اللون عليها خرافي، وهنا l'Octane. بسم الله، خلونا نبدا في المقطع. راح نلعب كل سيارة جيمين. اعتذر طولت عليكم، لكن like يا شباب واشتركوا اذا ما انتم مشتركين، الله يسعدكم. حتى ما يمديك تغير اللون. okay، بسم الله، ودينا على l'Octane يا ولد. يجون ناس انت ما تستاهل champion 2، يعني من اللي قاعد يلعب؟ يعني لعبي مخيس. okay، نتفق على هذا الشيء. rank ال Grand Champion مستحيل اوصل على هذا اللعب، لازم اني العب مع ناس محترفين. يا لطيف. okay، والله ال map حلو حلو حلو. بدأت تجيب ذبانة على بداية التصوير، واضح في fight بيكون. لا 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 لا، انا كبت خويي شوي. والله يا انه يطيرون على اي شيء. ايه، ما تصدم ما تصدم. لا يا اخي حرام. برا لازم نبنش اي كورة زي كذا. لا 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 خوي، تكفى روح. والله انكبتني شوي يعني يا خوي. والله انكبني مرتين يا شباب. هنا انا المفروض اني ما اطق في الطق الامانة، بس لخمت ما ادري ايش اسوي. الكورة بعيد عن جدار، قريب من جدار، ما ادري. لا لا تقول لي هدف. nice shot، هذا اي معجم. you legend. انا واثق في خوينا، صدقوني واثق. طقه مال الامة داعي يا شباب. لا تقول لي والله العظيم close يا خوي. ايوه العيد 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 العيد. لا ما تطقطق يا خوي، shoot على طول تكفى. لا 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 والله حرام، قبل شوي ما ادري كيف ضيعها خوينا، تباطى فيها بشكل يقهر. زي ما قلت لكم متفائل انا في خوينا. جاب العيد. حلو. ذبانه مو بوقتك، ذبانه مو بوقتك. ما ياخذك يا شيخ، يا ليل ما طولك. والله الذبانه مستقعد يا شباب. والله النية تفجير بس ماشي. ويقطع الشكل او ال block. ادي يا كابتن. اعطيت عين. الو ضغطت كل شيء انا. الو nice shot يا شيخ، يا ساتر. والله ضغطت كل شيء في الكورة قبل شوي. الحمد لله الحمد لله، هدف اخيرا. والله ضغطناهم ضغط صراحة. الو الو روح يا خوي. الله يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. استغربت ان ما حد خش، والله استغربت. لك لا لا حرام. shoot روح. لا لا ما معي boost شكله. ايوه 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 روح. لا يا خوي تكفى. يعني رفسنا خوينا، يعني صديتها صراحة بس رفسنا خوينا. ما ابغى اخذ عذر لاني زي ما قلت لكم. اوه والله على بالي هدف. ما قلت لكم متفائل للحين في خوينا والله، يعني احس بنفوز. لا مشي. والله الفكرة في بالي كانت جامدة بس ما ضبطت. يمدي 30 ثانية. عطاك عطاك. والله سحبه. ايوه ايوه ديلو. يا القهر. ما معي boost والله، والله ما معي boost. يا الغبنه، والله غبنه، كنا قريبين مرة. والله ما ادري ليش نط خوينا ذا النطه، اتوقع كان يبغى يسبق بس جاب العيد، ما عليه. okay نظام تصديم، حلو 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 حلو. عطنا عطنا، حلو ال jump reset يا اسطورة، حلو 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 مرة، nice الحمد لله. لمسه ال jump reset هي اللي ضبطتها. روح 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 روح. okay الو. اي اي المخ نلعب جيرتين بس عشان يرتبكون كذا، والله ما له دخل يعني بس ما عليه ما عليه خوي، ما عليه ما عليه. حلوة، امشي روح يا خوي. حلوة، تكفى تكفى، يو close one. لا لا لا، هدف، no shot يا اسطورة. لا لا مكرينا خوينا، مكرينا. امشي تكفى يا خوي، روح. يعني ترك الكورة هنا وترك الكورة الثانية ثم جاء خش معي، الله يهديك. يا عيني يا خوي اسطورة. بصدمة. كيف فيك؟ لا هدف، قطع من الغبنه. والله خوينا بغى يصدها بس الحمد لله. بعيدة. اوه يا عيني اسطورة، يوه يا ساتر يا اسطورة. يوه great pass، يقطع ام ال game يا شيخ. يوه والله اني فقدت الامل والله. الحمد لله الحمد لله يا رب، الحمد لله. game جامد والله، game جامد الحمد لله. like لعيون هذا ال game واشترك، ها package كذا لعيون الشباب العادة. بس الحين نلعب بالفينك، بسم الله. ودينا على الفينك وديني. طب code VSL، ها ما ادري صراحة هل بيفيدني انك تحط code VSL، لان هناك ما في خانه كود، ما ادري والله ما ادري، بس حط code VSL عن قالت يعني يمكن يفيد. تكفى shoot. اوه شو، الحمد لله. روح ايه خوينا خوينا، توك ماخذ boost من هنا. امشي تكفى صد. انا دفيت خوينا. okay انا هيكت الخوينا. okay هذا الاول غلطي. اوه nice، عزز يا خوي، قلنا ال shot. طيب هدف جميل، تبليك، حركات، والله ماشي ماشي. الله يسعده، الله يعين. بسم الله. اتخذت عنه ال boost، تكفى يا خوي وينك؟ shoot. قل له هذا وش؟ والله طقه بكلب. حلو يا خوي، حلوة، shoot. 100 تبليك، الحمد لله الحمد لله. طلع ال boost. روح. ايوه يصدمه يصدمه. لا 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 والله العظيم قهر، والله النية تبليك يعني حتى ما تفجرات. اوه nice shot، فيني قلبت speed قبل شوي حتى نفس طقمي ذا توني لاحظ. عط مجال خوينا يعني، الله يسعدك. اوه great pass يا شيخ، عيني يا عيني يا اسطورة، والله العظيم ما توقعت بيخش في ذا اللحظة. روح block لي بس. يا ساتر. يوه لعبتها صح، لعبتها صح، والله لعبتها صح. nice. لا يصدمك لا يصدمك لا يصدمك. يا عيني يا اسطورة، يا اسطورة يا خوي، يا اسطورة يا خوي، يا اسطورة. ايه. اي forfeit، الحمد لله. يا عيني، يعني ما ادري الحين العب اي سيارة. الاولى هذه الفينيك الثانيه، نرجع لوكتين نحاول نفوز فيها game، okay؟ نحاول نلعب game اخير، نفس الوقت خسرت وفزت، خسرت وفزت، خلاص نرجع لوكتين و game اخير. بسم الله. okay، انتهيت game غريب، الله يستر. هذا اخر game، سواء فزنا ولا خسرنا خلاص ما في. وي قربت boost. ها ليش what؟ اتوقع ما معنا boost خوينا. يو great boost، والله شوتات، والله قوة شوتات الطبيعية. يو يا الباص والشوتة الخمتهم كلهم. والله يلعبون يعني كطيران وكذا، بس الله يستر من الجاي يا رب. خوينا موجود. يو تكفى تكفى يا خوي، كمل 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 كمل، great boost كمل. لا يا ال lag مو بوقتك، لا يا ال lag مو بوقتك، تكفى. ها ايش فيه؟ والله العظيم ما ادري ايش قاعد يصير. شفت ال lag اللي قبل شوي؟ كذا وقفني بمكاني، يقهر. خوينا ما ادري ايش فيه على بوستاتهم يا اخي، عندنا بوستات ترى، اذا صارت sold out عاد وقتها ادور عندهم. اشوى اشوى اشوى، والله بغيت تجي بعيد. والله حاولت ابلك. لا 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 ما تسويها. لا تكفى لا تكفى، والله العظيم قهر. اتوقع اني كنت اقدر اصد افضل من هذه اتوقع. والله خوينا رجعت المرمى بعد ال kick off بطيئه مرة. يا عيني what save يا اسطورة. تكفى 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 جولك. اي ايش في؟ حرام. تكفى امشي. استقعاد يمين بالله استقعاد. يا رب ما يخش، يا رب ما يخش، يا رب ما يخش. روح روح تكفى. no ال shot يا عيني. طلع على طول ما يبغى save. يعطيكم العافية، الله يعطيكم مقطع. انا استمتعت للامانة باللعب، اشوفكم على خير، سلام.